السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعينا من 58 ولاية، مرحبا بكم في قناتكم وصفحتكم ومحلكم أثاث ثقة، دائما بالجديد. ومر ما كنتوا شفتوا la chambre فيغا في اللون البني، رانا جبناه لكم في اللون الأسود. عشاق اللون الأسود أين أنتم؟ بانوا كامل في les commentaires. نسحق التفاعل تاعكم ونسحق ال partage و les commentaires. ما تنساش تابوني معنا في la chaîne YouTube وتفعلوا زر الجرس، ورانا هنا toujours في الخدمة. نبداو على بركة الله، نشرح لكم هاد la chambre اللي مخدومة en bois rouge. وراح نبداو ب le lit كما العادة خوتنا، le lit toujours 1m90 sur 1m60، le grand dossier الله يبارك له بال capitonné style moquette كما راكم تلاحظوا فيه، encadrement كامل en bois، حاجة ما شاء الله. les pans de lit خاوتنا راهم هابطين مغلفين بال capitonné، حاجة بزاف بزاف متقونه ونظيفه كما راكم تشوفوا، و les petits dossiers راهو كامل en bois. يلا نزيدو ننتقلوا ونشوفوا les tables de nuit. خوتي table de nuit مرفوده الارض ب un seul tiroir كيما راكم تشوفوا. le design تاع le tiroir راهو موج كيما كنا شفناه في ال capitonné في le grand dossier، حاجة ما شاء الله. rail turque، ouverture facile، قاعدة زجاجيه في اللون الاسود، حاجة magnifique كيما راكم تشوفوا، très très bien fini. ننتقلوا نزيدوا نشوفوا la coiffeuse. خوتي la coiffeuse style ماشي ما عتدناش نشوفوا، يعني بزاف بزاف شابه، design ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيه. فيها هاد le pouf راكم تشوفوا فيه مرفود على الارض، même la coiffeuse راهي مرفود على الارض. trois tiroirs كبار الله يبارك، ب rail turque، ouverture facile. le design تاع les tiroirs كيما le design تاع les tiroirs تاع les tables de nuit، يعني الله يبارك تناسق كبير في le design اللي يعطي حاجة ما شاء الله. يلا نروح نزيدو نشوفوا les tiroirs الخدمة تاعهم كيفاش. شوفوا الله يبارك خوتي، حاجة magnifique les tiroirs، toujours rail turque، قاعدة زجاجيه في اللون الاسود. المراية خوتنا راهي inclinée simple، حاجة simple كيما راكم تشوفوا. l'encadrement راهو كامل en bois، حاجة بزاف بزاف متقونه كما راكم تشوفوا. هاي ليكم الخدمه، حاجة magnifique. ننتقلوا ونزيدوا نشوفوا la garde-robe كما راكم تشوفوا فيها، اللي تجي فيها 2 متر 40 الله يبارك، deux portes à panneaux و deux portes avec miroir plus deux tiroirs، وراهي مرفوده على الارض. فيها une très belle finition كما راكم تشوفوا فيها في les portes à panneaux خاوتنا، يعني جزء بزجاج في اللون الاسود، حاجة magnifique. les poignées تاعها بزاف بزاف شابين كما راكم تشوفوا. هاو ليكم les deux tiroirs، خدمة بزاف بزاف متقونه، حاجة ما شاء الله. رايه عادية خاوتنا هاد les tiroirs اللي راكم تلاحظوا فيهم، فيها une très belle finition كما راكم تشوفوا. شوفوا الله يبارك هذاك le design تاع الموجات كما راكم تشوفوا، وين كنا شفنا un peu partout في la chambre. فيها deux spots من فوق في le haut، حاجة ما شاء الله كما راكم تشوفوا. هاي لكم الاتقان. يلا نروح نزيدو نشوفوا التقسيم الداخلي تاع la garde-robe خاوتنا، الله يبارك dressing كما راكم تشوفوا، très très bien fini، حاجة magnifique. فيها 1 2 3 étagères في الجهة اليمنى و 3 étagères في الجهة اليسرى، séparation côté homme côté femme، deux étagères plus deux tringles خاوتنا وين تقدروا تعلقوا حوايجكم. les costumes toujours تخرج ب 60 على جال les costumes كما راكم تعرفوا. هذه هي la garde-robe، نتمنى تكون نالت اعجابكم ونتمنى تكون نالت اعجابكم la chambre بصفة عامة، واللي السعر تاعها راهو 15 مليون و800 مع النقل والتركيب لجميع الولايات. اي واحد حاب يحجز، اي واحد حاب يتصل، اي واحد حاب يستفسر، ما لي غير يتصل بالارقام اللي ظاهره في اسفل الشاشة. نذكركم دائما ب le pack des 30 اللي دارته اثاث ثقة، اللي فيه matelas des 30، sommier، coffret، pouf، porte-manteau، زوج مخايد ومسند، هذوما يديروا 4 ملايين خوتي. نتمنى تخلونا الاراء تاعكم و les commentaires، ونتمنى مجددا تعاودنا اعجابكم هاد la chambre، ونزيدو نضرب لكم موعد في la même chambre في اللون الابيض. انا واش قال نقول لكم، كان معكم الاخ عبد الرزاق، سلام.